السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله فيديو جديد غنخدم معكم لاقيه كتجي هنا بالالوان. غنخدم اللون الاول هو هذا اللون ديال الثوب مبروم على 3 ديال الشارات والابره نمره 5. غنبدا في بناء الغرز بعد ما كنخلي واحد 7 سنتيم اولا 8 سنتيم ديال الفتحة ديال العنق. غنثبت الحرير في هذه البلاصة هذه بعد ما برمناه. الطريقة ديال البريم والطريقة ديال بناء الغرز راه عندي في القناة بالتفصيل. غرزه ثانية في الثوب، كنخلي الخيط لتحت وكنخدم هاد الغرزه هذه اللي بيناتهم هكا، كنرجع فيها هنايا غرزه ثانية. الغرزه الثالثة، جوج ثلاثة ديال الغرز. غناخد الجهة المقابلة، ممكن تخدموا هذه الخدمة هذه على 3 اولا 5 اولا 6 اللي بغيتو على حسب العرض ديال هذا الرنده اللي بغيتو تخدموا. غنثبت اخر غرزه في الثوب، كنهزها بحال هكا، كندير فيها غرزه ونلاقيها بالثوب اللي من فوق. غنهبط معاهم 3، غرزه في الثوب، كنطلع مع الغرزه الاولى، الغرزه الثانية، الغرزه الثالثة، ندير غرزه في الثوب. خليني نخدم في هاد الغرز هادو 3 حتى كنخدم واحد المسافة. هنايا غنخدم المسافة ونرجع معكم. هانتوما كنحسب هاد الغرز هادو 1 2 3 4 5 6 7 8 هكا. كنحسب هاد المسافة وكندخل الحرير اللي ساليت به باش ناخذ حرير لون اخر، اللون الاخر اللي غنخدم به هو هذا. غنثبتو في بلاصة فين دخلت الاولاني. غنطلع غرزه الاولى، الثانية والثالثة. غرزه في الثوب، غنخدم هنايا المسافة اللي خدمت في الاول 8 ديال الغرز في الثوب، وغنبدل بلون اخر اولا ممكن تخدموه بجوج الوان اللي بغيتو نتوما. وغنجي هانتوما خدمت هنايا واحد المسافة. دابا غندير هنايا واحد الضريس اللي كيجي من الفوق ديال الخدمة، كنهبط من التحت، تنهز هاد في الثوب اللي بين هاد جوج غرز الاولانيين بحال هكا، وكنثبت فيهم الحرير. كنخلي الخيط للفوق وكنجي بين هاد جوج غرز اللي تابعينهم، كناخذ من الثوب ماشي من الغرز، كنثبت هنايا غرزه ثانية، وكنجي بين هاد جوج غرز اللي شكلت دابا من الفوق، وكنلوي جوج لويات على هاد الخيط هذا، هما جوج لويات. هكا كنخلي خيط على اليسار، وكندخل في الغرزه اللي كاينه عندي في هاد الحبك في هاد الضريس، راني كندير عليها حبكة في نفس البلاصة الحبكة الثانية. صافي هكا كيجي الضريس. كنخدم بنفس اللون اللي عندي في الخدمة في الملاقيه. كنجي هنايا كناخذ عاوتاني بنفس الطريقة في الثوب غرزه، كنلوي جوج لويات، بحال هكا. كنحبك عليه جوج حبكات ونبقى مستمرة بنفس الطريقة. كندير الضريس هذا من فوق هاد الخدمة هادي من الفوق، وكندير من التحت بهذا اللون هذا، وننتقل للون الاخر بنفس اللون ديال الخدمة، تندير عليه الضريس من الفوق. كنبقى نخدم هي بهذا الضريس هذا. جات الخدمة زوينة و simple، وكتخدم دغيا سهلة هكا. نتمنى يكون مفهوم وبين لكم في الصورة. كنخدم اخر ضريس وكنتقل ليه تحت بنفس اللون، كنخدم ليه الضريسات بهذه الطريقة هذه. صافي كنخلي تندخل الخيط من التحت وكنعقدو، كنجيبه حرير تاني ونبقى نخدم من الفوق ومن التحت. نتمنى يكون واضح ومفهوم. نلقانا ان شاء الله فيديو جديد.